مبروك. يا حبيبة قلبي، يبارك فيكي. أول شيء خلينا نقول للناس شو صار. اليوم أنت أخذت جائزة جينيس عن أصغر فنان بيحتل قائمة بيلبورد عربية 100 فنان أو قائمة ال Hot 100. فهيك خبرني اليوم عن شعورك. إنه أنت بتعرفي كتير منيح قديش كان عندي هدف بيوم من الأيام إني أكون number 1 على بيلبورد، ولما قلت لكم قبل ما أكون number 1 وبعدها صرت، بس ما تخيلت أبعاد الموضوع إني حكون أول، إنه الأول على بيلبورد، فأكسر رقم قياسي عالمي وأخذ إنه جينيس، أحلام العصر هي. ف ما بعرف قديش شعور حلو، بس إنه حب وحنان. هي أول مرة بشوفك هيك هالقد يعني مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة، إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدي الجايزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر. بتعرفي كل، لأنه قد ايه صار لي بآخر فترة عم أطمح إن ولو بأي طريقة يكون اسم العالمية موجود حد اسمي، فكتر خير الله الأمر عم يمشي منيح. إذا أنا عم أقول إنه عبالي يكون بهذا المحل، فبلشنا نحن بأول الطريق يمكن. فلهيك الشعور كتير غالي على قلبي، وبالأخص إنه أول شاب سوري بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي. كمان هذا الشيء حيخليني أحس بشعور كتير لطيف اتجاه بلدي وجيلي والناس اللي هن أصلاً داعميني. فبحس إنه هي الجائزة إلها مش أفضل أغنية لهي السنة مثلاً، فهمتيني شو قصدي؟ هي علاقة بكل جمهوري، هي إلها علاقة لكل الناس اللي بيحبوني ومتابعيني وحتى بلدي، فلهيك الشعور تبعها غالي علي شوي. وكمان.